ايه تعمل ايه؟ ايه ده ايه ده ايه ده مسكوت؟ شبي. ايه شبي تعمل بيه؟ تلعب بيه؟ لا ايه مين قطعه لك؟ نونو. مين نونو؟ النونو عملك ايه؟ عمل ايه في النونو؟ قطع. ايه هي؟ قطع. ايه شبي ليه؟ بس عامل ايه؟ مين النونو؟ النونو مين؟ انت عايز تروح فين؟ عايز تروح فين؟ اكلب. ايه؟ اكلب. تركب فين؟ اكلب. تعمل ايه؟ طب يلا ادخل اركب. ايه؟ تعرف تركب؟ اركب فوق يلا. اركب يلا. لا اتركب فوق. لا رميته ليه في ايه؟ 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 تركب فين؟ اركب. تركب فين؟ شبه. ايه؟ شبه. راح فين؟ كلب ياكلها. مين اللي ياكله؟ كلب. كلب؟ كلب باين. ايه؟ ده ايه؟ ميع عندي شي. مين رماه لك؟ مين رمى ولد؟ ليه هتروح فين؟ ايه؟ فوق. انا اجي فوق؟ هنروح فين؟ تعرف تطلع انت؟ تعرف تطلع؟ تعرف تطلع؟ ايه؟ تعال انزل. تعال انزل يلا. تنزل؟ ايه؟ تنزل تروح فين؟ مين فين؟ نوحة. فين؟ نوحة. مين؟ نوحة. بس هتعمل ايه بقى؟ تقول ايه هنا؟ نوحة نوحة على تعال يلا تنزل. يلا ننزل عشان متعش. يلا ننزل. مين قطع؟ النونو. عمل ايه؟ شيبي. يلا يلا تعال ننزل يلا. يلا ايه ده؟ وديته فين؟ ودته فين الشبشب؟ ايه؟ بس يلا يلا قول باي. تعال قول باي هنا. قول باي هنا. يلا قولهم باي. باي. فين باي كمان؟ ايه؟ فين؟ مين ده؟ لا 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 لا.